هذا شكون اللي راه يندب؟ سكتينا ما يقلب ويا الكلب. هاو بنادم دخل الحبس باش يريح من الهراج، خرجتي لي انتي. هاو درك انا وين نوض؟ نوضي غسلي وجهك بنتي، نوضي. يا الله يجيبها لك، شكي ديري هنا انتي؟ ايوي. انتي هي ذيك الدكتورة ولا راني غالطة؟ دكتورة في الحياة. الدكتورة راني نشوف فيها، والحياة وين راهم؟ قلة التربية normal. ما بقى لا l'éponge لا figura. عيب عجيب ربي عيب. كيما قال المرحوم الله يجيبها له في كلامه، ما يدوم غير اللحم، ما يدوم غير الصح. ال message ليك انت حبيبتي اللي تهدري فيها. دعوة الشر. اول حاجة واش راح نقول لك، اني انا ما جيتش سقسيت وقلت لك اعطيني رايك. يا ودي مانيش نعطيك في رايي. انا قنعه بروحي درت بيك. انا راني نهضر على ذاك التبادل اللي كنتي دايرته في عمرك. كل واحد وله genre تاعو، ساكاش. ما زلتي ما تعلمتيش تنطقيها؟ ساكاش. يا chacun son jour، الله يجرجرك ان شاء الله. ساكا. كنت تنطقيها نيشان نعطيك زائد نقطة. ساكاش son genre، d'accord. هيا عليك الحمد، كي نخرج من الحبس نزيدك نقطة. ضحكي ضحكي يا بردة القلب. مانيش راح ندها ادي الدنيا معايا. يا ودي هذه قوليها لروحك. مانيش راح ندها ادي الدنيا معايا. هيا من راكي عارفة بلي ما غاديش تدي الدنيا معاك، علاه بغيتي تاكلي الأرض؟ اديتكم تبليتكم. يا ودي ماشي غير اذيتينا، يا خرجتينا من رحبة ربي. ما انتي تحبني وردي علي والحمد لله يا ربي، خير من الدنيا وما فيها. يا ودي هذه دعوة الشر عليك وما كيش عابية. ما تبليت حتى واحد، انا عايشه نخدم خدمتي. شو تخدمي؟ وقت تخدمي غير الكحلة. حسبي الله ان شاء الله. سكتينا ما ربي يهدي ما خلق. هاو حتى الحبس وباغيين تالبوني فيه، خلوا بنادم شوية يريح. سبحان الله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل في العبادة دوما. يا ودي انا ما نلومكش انتي، هذا الشيء كاع اللي راه صاري بسبة المرحوم الله يجيبها له ان شاء الله.